سيدي عابد، يعني لو تقربونا من الاسباب ديال هذه الموجه ديال الحر اللي غادي تعرفها بلادنا ابتداء من يوم غد ان شاء الله. إذا بحول الله ستعرف الحالة الجوية العامة خلال هذه الأيام واحد الارتفاع نسبي في درجة الحرارة، خصوصا بالمناطق الجنوبية والوسطى للبلاد، حيث هذا الارتفاع يتجاوز المعدل الموسمي بين 5 إلى 10 درجات، خاصة ونحن في بداية فصل الربيع. ويعزى هذا الارتفاع درجة الحرارة في هذه الفترة إلى تمركز المرتفع الأسوري فوق شمال غرب البلاد، وكذلك نشاط المنخفض الصحراوي الذي يعمل على تكون تيار جنوبي شرقي يؤدي إلى صعود واحد كتل هوائية اللي هي حارة وجافة قادمة من الصحراء الكبرى،